شفتوه لو علمت الارض من زارها. الله يسلمك. شوف شوف. تفضل تفضل. خطك بالحكام. الله شوكت. ايوه، شو بده الشيخ عبد العليم وعصام وابو قاسم من ابو النار؟ اكيد جايين يقروا فاتحة بنته. ايه شو علي؟ والله صار لك نسب ترفع راسك فيه يا ابو النار. لك اذا ما رح طفي نارك وسويك بدل ابو النار ابو صفوة، انا ما بكون النمس. يا ميت اهلين وسهلين، يا ميت اهلين وسهلين. اهلين وسهلين. عليم الله نورتوا بيتي بوجودك. الله يسلمك يا سيدي. نحن جايينك بالنيابة عن وجهاء الحارة كلها، وانت غالي كثير على قلبنا، ونحن دايسين بساطك وطالبين بنتك الكبيرة لابننا عصام على سنة الله ورسوله. عصام؟ ايه الله يقدم اللي فيه الخير. شيخي ابو شوكت رجال جدع وقبضاي، وخاله ابو قاسم من خيرة الناس. الله يكرم اصلك يا طيب. وما بدنا ننسى الفرع مين اصله، رحمة الله عليك يا ابو عصام. تعيش وتترحم. بقى شو قلت يا ابو النار؟ شو بقدر اقول شيخي قدام الوجوه الطيبة هي؟ اخي انتم فصلوا نحن بنلبس، الشور عليكم والتنفيذ علينا. عليم الله، عليم الله بجيتكم لعندي لهون، إذا بتطلبوا روحي نعطيكم إياها. الله يديمك ويخليك يا أبو النار، نحن بنعرفك ما بتقصر. ولو أبو قاسم أنتم غاليين علينا يا رجل، قسما بالله غاليين علينا كثير أنتم. كتر خيرك يا أبو النار، بس لأنه أبو شوكت مستعجل شوي وأنت بتعرف إنه على لازمته تنتين، وأنا برأيي تاخذ رأي البنت قبل ما نطلع من هون. شو عم تحكي شيخي؟ أنا بدي آخذ رأي البنت وشورى بالموضوع؟ أعوذ بالله. أخي أنا أعطيتكم إذا الله سبحانه وتعالى أعطاكم. ما بيصير يا أبو النار، من الأصول والشرع والدين إنك تاخذ رأي البنت قبل ما تعطينا جواب. لا، إذا هيك بيقول الشرع والدين عن إذنكم تكيك. إذنك معك عقيد. إذنك معك سيدنا. هيك ما قصرت شيخي، نحن ما بدنا تجي العروس على تنتين ضراير وهي ما بتعرف شيء. شلون يعني خالي؟ يعني قولتك هي ما رح توافق تتجوزني إذا عرفت إنه أنا متجوز قبلها تنتين؟ فال الله ولا فالك خالي. لقيتها أبو دياب، لقيتها. شباب، لقيت لك الطريقة اللي بدك تفوت فيها على حارة الضبع بدون ما حدا يشك فيك، ولا حتى هذا نمر الزفت اللي حكيت لي عنه. شلون؟ زبال الحارة. زبال الحارة؟ شلون يعني؟ هذا يا سيدي بحارة الضبع ناطرين زبال جديد، وعنا بالبلدية عينوا لهم زبال، بس لسه ما استلم شغله لأنه ناطر الحمارة والعرباية تبعه، وأنا بدي أروح لعنده بصفتي مراقب بلدية وقول له يقعد ببيته، وبيصلوا راتبه لعنده كل شهر، وأنت رح تاخذ مطرحه ورح تاخذ اسمه كمان، مشان إذا حدا بالحارة شك فيك ونزل يسأل عن اسمك يعرف إنه نفس الاسم. والله بري عليك يا أبو فيصل، قسما بالله بدك بوسه بين عيونك هيك. هلا ريحتني. اهلين بالشيخ عبد العليم، اهلين باخي ابو قاسم، اهلين ابو شوكت. شو ابو النار، طمنا وريحنا. ولو يا شيخ عبد العليم طلبكم غالي كثير وما بيرد من الملوك. سبق قلت لك عم عصام، انا اعطيتك اذا الله سبحانه وتعالى اعطاك. الله يعطيك يا عمي. مبروك خالي. الله يبارك فيك خالي. ومن جعل الحمد خاتمة النعمة جعله الله فاتحة المزيد. سمعونا الفاتحة على نية التوفيق قبل ما نشرب القهوة ونحكي بالتفاصيل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.